رجعنا عدنا في حصة ماج بلوس، في حصة بليتو في قناة راديو كيباك بلوس اللي تبثوا على المباشر في يوتيوب. أيضا تقدروا تتابعونا وتتبعوا كامل التفاصيل على لاباج فيسبوك تاعنا راديو كيباك بلوس، ولا عندكم لو سيت انترنت www.imarab.ca. كان معنا فاروق رحم الكرونيكور تاعنا اللي هو سي سبيسياليزي في البوان تاع ليميغراسيون. الان معنا جمال سلمي. جمال سلمي هو ماهوش تاع ليميغراسيون باسكو سي بون سي ان كيبيكوا بارونتيير. جمال سلمي سي ان اغرونوم دونك متخصص في الفلاحه هكذا. متخصص بصح مش لا والو، يعني مش لا بصل مش لا بطاطا مش لا. شفت لا راك شفت لي بري ولا ما شفتش؟ بداو يفهموا بها. الدولار تاعكم طاح درك، رانا نشريو كلش من المكسيك الامريكان كيما نخدمش انا يطلع لكم علاش ما تخدمش وفروا لكم كلش، كاين لي سعر كاين سقامكم غاليه هذيك. اوكي جمال وفات ما جبناش غير باش يهضر لنا على الاغرونومي، bien qu'il maîtrise bien le sujet de l'agronomie وعلى بالكم تلمو نحضروا السوجي هذا، مي فريمون هذا السوجي راهو عايش معنا صدر اون في دو سا. مي اليوم حبينا نهضروا على حاجه اخرى خلاص كيما ريان افوار بتر كي عندها بتي رابور مي اون جينيراليتي ما عندهاش رابور مع الفلاحه اللي هو لي درون. استعجبت انا استغربت كي وجدت لي الكرونيك على لي درون ديجا أنا كبير شوية شايب شوية. عاود نردك في الفلاحة ميم لاغرونومي ميم لي درون. شو درون هذا؟ درون هذا وش درون هذا؟ نخدموا بهم. إيه؟ دونك كي تحب تفهم الناس سي كوا درون ديجا؟ درون لوريجين تاعها سي مو اونغلي. درون واش معنى درون؟ لونغلي لوريجين تاعها سي فو بوردون. إيه؟ ما بدات من تماك لي درون فو بوردون. ولي درون سا كومونسي في البوردون هذاك اللي يطير هذاك هو اللي يطير وما يدير والو في لافير، قاعد في الغيدور او يحول فيرتيليزي هذا ما كان ما يخدمش ايوا ترافاي با. دونك لو مونغلي اللي ما يقولوا باللي لوريجين تاعها سي سا. ولي درون سا كومونسي تقدر تقول افون لا بريمير غير مونديال بداو. وي بداو من تماك. في الديبي سيتي جوست دي ميسيون. لافير قديمه هذه، لافير قديمه بزاف. داروا دي زيسي هكذاك مي جينيرالمون سيتي جوست دي ميسيل هكا تيلي غيدي وخلاص. داكور تما هذه لوريجين تاعها دي ميسيل تيلي غيدي. من بعد نبعث لكم بلا ما سا كومونسي كوم سي. ومن بعد سي او رويوم سما لي زونغلي 1916 1917 كل واحد كان يدير ديسي من جهته. لي زاميريكان بعد لي فرونسي سا كومونسي كوم سا. اللي جا في لي زاني 40 لي زاني 1920 1916 1917 1900 ديجا كان بدات لا كونكورونس. بدات لا كونكورونس بيناتو ديفلوبمون. Ensuite avec le temps la première guerre mondiale تماك بدا un petit avion. يعني les Américains ils ont développé quelque chose خلاص. مي شغل l'intérêt militaire ou l'intérêt تاعو ما كانش donc ils n'ont pas utilisé. La deuxième guerre mondiale بدات شويه ça a commencé mais c'était beaucoup plus des torpilles يبعثوهم هكا à longue distance. Les Allemands تانيك ils ont pas pensé في les avions mais beaucoup plus des torpilles téléguidées à distance راح حتى 1 كيلومتر كيلومتر كيما هكذا. C'est juste في la guerre كيما نقولوا la guerre تاع الفيتنام تماك les Américains بداو ils ont commencé à penser à ça parce qu'il y a eu beaucoup de pertes militaires تاعهم les êtres humains. Ils ont commencé à développer. تما قال لك il faut qu'on investisse dans ça. باش نذكر بك اسمح لي خويا جمال بك مازال ما عندناش سوتيتراج. نذكر بلي متخصص في الفلاحه ماشي متخصص في الحرب يعني باسكو من الصباح جبدنا لي طوربي جبدنا هذاك عنده واحد الحوايج اللي جايك هذيك كاع شي لا كونكليزيون راح الفلاحه وريك الفلاحه حنا ريكوبيرينا لي زون باسكو وبعد après ça donc mais la première utilisation dans une guerre en parallèle pas le développement تاع هذوك لي درون mais la première utilisation dans une guerre وين et bah c'était في ايران مع العراق. C'était la première utilisation dans un conflit militaire. ما سمعناش بها هذه. ما سمعناش. Il y avait le développement mais dans un conflit militaire. La première guerre du Golfe. لا هذيك la première guerre non قبل الجولف. لا باسكو الانفازيون تاع العراق لي زاني 90 هذيك سي لا دوزيام غير دي غولف. Donc la première c'est les Iraniens c'était la première utilisation. ومن بعد donc في les années 90 بدات la notion تاع zéro perte de vie. ما كانش دون لي غير قال لك ما فو با بيردر دو في. الوغ هنا ولاو يخمموا يعني ما يخسروا حتى صندة. هذاك هو ملي ماتوا لهم في فيتنام ماتوا لهم الاخر من تماك حتى لا بريمير غير دو غولف هذيك الاخر قال لك نو دوكا غير من بعيد ونبومباردي ونبعثوا لهم. دونك ساكم فنيين هذاك الامريكان هذيك هي دونك سي سا.
كاين شغل انت تلعب غير بالتيليكوموند راك في الدار و اوكين بيرت دو في. ايوا دونك ils ont commencé à développer. Les Américains ils ont pris de l'avance. لا حالينا احنا سبيسياليست سبيسياليست. يا حسره انت بغيت في الزوره في الدار وكل شيء تقول Donc ils ont commencé à développer la technologie développée. En bas, ils ont transféré, ils n'ont pas transféré, il y a quelques spécimens les Israéliens. Mais Israël a profité, ils ont développé, ou actuellement sont les premiers la technologie des drones. Okay. Israël a les drones. Ça devient sérieux. Ça devient très sérieux. Donc, l'utilisation des drones, donc un renseignement, l'espionnage, que ce soit. Vous avez d'autres cas, les années 2014, aux États-Unis, ça a été autorisé pour le commerce. Donc, Amazon a livré des drones. ما مش سمعت بها يا دي ليفريزا ماشي ليفري سلعه ليفري سلعه وتشري كيما هكا درون وراني جايك انا ورانا رايحين ما بالك هذه تسمى فتحت لي باب واحد اخر من نحكيو عليه بعد نزيد لك نزيد نخلعك ثانيك حنا دركا انا رايحين نخدموا بها في الفلاحه ونليفريو بها لي زانسكت وي انا عاود نردك نرجع كيفاش فهمني يعني داكور ليفري سلعه فهمتها بصح دونك كملنا مع هو الديفلوبمون سيتي او ديبار سي ميليتير ومن بعد افيك لو طون سا ايتي اوتوريزي في ليتيليزاسيون سيفيل دونك كوميرسيال انفورماسيون ودركا ولات دركا مام تروح باسكو انا جي با في فريمون حتى انا قلت لي لامبورطونس تاع لي درون باسكو انا نشوفهم يتباعوا قلت بتاتر سيتان جوي يعني يشريوه غير باش لو درون كاين من كالكو غرام حتى بليزيور طون باسكو كاين لي غروز افيون لي فورتيف هذوك الايرونيف كبار عندهم بليزيور طون بصح 100 بيلوت ان درون سي ان ايرونيف 100 بيلوت كبير صغير تفسير يعني التفسير تاعها طير في السماء بلا بيلوت تيلي غيدي دونك بو امبورت توزن ان غرام ولا اون طون سي لا ميم شوز كاين جينيرالمون اوتوماتيك تلا ان بروغرام دو ان بوين ا ان بوين بي تروح ليه ولا كاين تيلي غيدي تديها وتجيبها افيك ان مونيتور تشوف مونيتور كيما سي كوم سي راك تما الداخل ميليتير كاين سي الي ارمي دونك سي تا ولات ميليتير ما تعاودش تولي باسكو الا فيها ان ميسيل يخافوا منها تعاود يطردقوها ما توليش سي الي با ارمي دونك تعاود تولي وتجيب لهم انفورماسيون رونسينيمون دونك في الكون نولوا للسيفيل في السيفيل عندك سيرتان على حسب لا اوتور يسون كلاسي على حسب لا اوتور باسكو يفو دي اوتوريزاسيون الا انت بيرسونيل قال هذه ما تفوتش 20 متر 30 متر سينون لازم لك دي ترونسبور مع ترونسبور هنا باغ اكزومبل الا سي تو اشيت ان درون à partir de certaines distances لازم تروح ترونسبور كندا avoir un permis parce que كاين ريغلومونطاسيون sinon tu peux l'affaire يعني سي با ان جو يعني يفضل لك اوتوريزاسيون يعني فو با سافونتوري تشري درون وتروح تمشي كيما يحب لك انت يعني ميم في الخلا يعني ميم في كاين ميم دي فورماسيون كي كوت $3000 pour piloter un drone باسكو دوكا كاين دي درون الكبار هادوك اللي يطلعوا جوسكا 120 متر ويخدموا بهم كاين هنا في مونريال دي زيكول كي دون سيرتيفيكاسيون elle n'est pas obligatoire هذه لا سيرتيفيكاسيون mais elle va te faciliter le permis de vol مع ترونسبور كندا سي سا لو بيرمي تاعك يديليفرا رابيدمون رابيدمون ولازم تعطيهم على لافونس لو بلانينغ تاع الاخر نتاعك قال انا راح نطير في البلاصه الفلانيه بور فيلمي يعني باش ما يصراوش لي زاكسيدون ولا هذاك تما كي تكون في سيرتان ديستونس بصح الا كنت غير تحت 20 متر ولا تحت راك تدور تماك دونك سا با بزوان دو بيرمي مي سا فا فينير باسكو d'ici quelques années il y aura un grand boom في لي درون وسا فا اتر داك ولا توريستيك سيرتان زوتيل تروح في مثلا في لا تايلاند كي توصل تماك يعطوك ان درون بور تفيلمي لو سيجور نتاعك وي كاينه دوك ولات كشغل توريستيك هذه اون اوبسيون كي توصل لوتيل تي فا افوار ان درون باش تديه معاك وتصور لاجونس تاعك ايوا ما عندكمش درون انتم يدير لونغري وحده ولا كاين دوك مثلا احمد اللي يقدر يفوت لنا لا فيديو مي ساتاني اون كومونسي باش نخدموا بلي درون كيما شفت حنا دوك الخدمه تاعنا الفلاح هو كاين يظهر لي كاين ان شاء الله يتريقلا الخطره الجايه ان شاء الله on va faire la faire passer ان شاء الله cette année on a commencé à travailler avec les drones parce que كيما قلت لك ولات لي درون درك ولات utilisation civile دركا سي كوا ولاو دي كومباني كي اشات دي درون مثلا دير انت العرس نتاعك قال اولي نفيلميك من تحت نفيلميك من الفوق انا والله احتجت واحد يسربي في العرس باسكو يسربي ديما تحت برك على واحد يضرب مازال الشرطه هذيك راه يدير فيها ديكا كبيره هذيك دونك ولاو لوفر دو سيرفيس كسا سوا في لي فات ولا لي مارياج ولا دي توريستيك حاجه كيما هاك ولا دركا ولات مثلا باسكو عندك اون مين
مين مثلا وحبيت تعرف لو فوليوم تاع لا مين تاعك هذيك تي برون دي فوتو ايريان. هذاك واش يخدموا لي فوتو ايريان؟ لي فوتو ايريان جينيرالمون سي دي ساتيليت من الساتيليت كيما تاع جوجل هذيك ولا كاين دي فوا دي زافيون يديروا سيرفول ا سيرتان التيتود يدوا دي فوتو يعطوك لي زوتو فوتو حنا نخدموا بهم ثاني في لاغريكولتور جيني سيفيل سا كوت شير مي ا سيرتان ديستانس. دركا ولا لو درون يلي بلو بروش. الطياره ما تقدرش تسيرفوليها 20 متر 30 متر دونك لو درون يعطيك دي فوتو تالمون قريبه لك قريبه يعني تشوف فريمون يعني دونك لاغريكولتور حنا ثاني تستحقوا عندنا دي شون كبار نستحقوا دي فوتو. دونك بور ريزومي خويا جمال دونك لو درون ماتنون يعني حكم بلاصه كبيره في حياتنا وراح يحكم بلوس دو بلاصه بلوس كو سا يعني كيما الانترنت واش راهم يقولوا سبيسياليست قال لك كيما كان في الديبي تعقل لي لابتوب ونهار اللي خرجوا كان يديروا 3000 وغير كالكوزان اللي عندهم ومن بعد يا ان بوم لابتوب يدير 300 دولار تو الموند عنده لابتوب. دونك قال لك سي لا ميم شوز افيك لي درون دونك كيلكو زاني تو الموند يولي عنده الدرون تاعو تمشي ويتبع فيك. اوكي حنا عندنا الدرون تاعنا جمال جوستومون هو الكرونيكور تاعنا الدوزيام كرونيكور في حسب ماك بليس. ما بقناش وقت بزاف جمال مي الفتره الجايه راح يدير ان سيرفول ويجي يدير لنا ان اوتر سوجي اي بوركوا با كومبليتي هذا السيجي تاع لو درون ان شاء الله سافا اتر اكومبلي دي تي ار هكذا. دونك نعاود نذكر انكم تقدروا تتصلوا بنا على راديو كيبيك بلس في حصه فيسبوك. تقدروا ايضا تابعونا على السيت انترنت تاعنا www.radio.imara.ca وهذا الحصه راكم تشوفوها على المباشر لانه كاينه حصه وراها ان شاء الله راح نجي تاع الاندكس مع اخونا سليم. اذا كان ما قدرتوش تعثر عليكم انكم تشوفوا البث المباشر بامكانكم ان شاء الله تشوفوا اون ريبلاي على لاباج يوتيوب ولا باج فيسبوك تاع الحصه وتاع راديو كيبيك بلس. نشكر ليكيب كامل جمال معايا وايضا فاروق لي كرونيكور بيان سور وما ننساش تو ليكيباج اللي راهو دريير اون تران دو فير دو لا تكنيك. الي موا جو دي اون شوز نتلاقاو السمانه الجايه ان شاء الله. ديسي لا تشاو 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 تشاو.